السلام، وتنشكر القناة شأنكم تيفي على هاد الاستضافه، وتنشكرك خويا وتنشكر المغاربة داخل الوطن او خارج الوطن. المهم جيت الرد على داك حمادة ولد ناجيه. حنا ماشي جينا نعايروك ولا نسبوك ولا شي حاجه، لا، حنا بغينا نقول لك خويا قنيطريين شنو داروا لك باش خرجتي وسبيتينا؟ هادشي اللي بغيت نقول لك. حنا عندنا محتوى نقي، فهمتيني؟ تنديروا افلام، تنديروا فلوغات. الا كان شي واحد ولد قنيطره ضارك، كنتي انت تجي تواجهه، فهمتي؟ ماشي تعاير القنيطريين كاملين. حنا كقنيطريين وكاع القنيطريين اللي معايا وكل شيء ما عجباتهمش هذيك الطريقة انت اللي هضرتي بها، فهمتي؟ خرج اخويا تحدى بنادم. اما الا جيتي داكشي اللي تتقول نتايا انا باسل، انا نبين لكم الكلاب، نبين لكم، لا، هذاك راه ماشي محتوى. بالعكس، انت راه تحرض الدراري الصغار على هادشي هذا. كما تتقول انا راه ضارب، شوف، اي واحد نطلبوا له العفو، فهمتيني؟ انت خاصك تكون من الشجعان التائبين. هذه اللي بغيت نوصل لك اخويا حماده، فهمتي؟ بغيتي اخويا نجي نخدموا معاك في قنيطره افلام، ما كاينش المشكل. مرحبا. مرحبا والف مرحبا، على الراس والعين، واللي جا مرحبا به. وكذلك هذاك مول البيز. واخا الاخ زكريا، يعني زكريا المعروف بالافلام القصيرة والغني عن التعريف، يعني الغني عن التعريف والشاب يعني موهوب بالافلام القصيره، يعني الكل كيعرف زكريا زيكو. اخ زكريا، بالنسبة لهذا الشيء اللي ولا واقع دابا، واش ما شفتوش بانه كيخلق الفتنة يعني بين الشباب وبين هذا؟ وبين كاين اللي كيشوف، يعني كاين اكثرية les concepts اللي كنشوفهم انهم كيتعايروا هذا، في الاخر كنلقاوهم غير قصص، ولكن الوليدات اخرين كيشدوهم وتيولوا دايرينهم، يعني كتخلق الفتنه. بصح هذا الشيء اللي بغيت نقول لك اخويا بوشعيب، اللي كنا تنشوفوا اليوتيوب شحال هادي كانت فيه منافسه. كانت منافسه، شنو هي؟ منافسه على الافلام القصيره، على الفلوغات كنا تنشوفوا. اما دابا تنشوفوا هاد المنافسة ديالاش؟ ديال التحديات، ديال المعيور، ديال السبان. يعني دابا الدري الصغير تتشوفو تيدخل ضروري خصو يشد حتى هو تليفون، ضروري خصو يشوف داكشي اللي كاين، فهمتي؟ اما دابا اخويا ما بقاش داكشي اللي كنا نشوفوا الافلام دابا. مثلا غدا غدير فيلم يقول واو هذا فيلم زوين، غدا خصني نخدم على فيلم اخر. ديك بلا ما نذكر ديك اللي فاز دابا نايضه البلباله ما بين هذا حاسي وديك المشاكل اللي نايضه، فهمتيني؟ هذاك الشيء كامل اخويا بوشعيب تيكونوا فيه غير خطات، تيكونوا متفقين في الواتساب، تيديروا افلام، فهمتي؟ غنمشي عند déclarer بك، انا غنمشي للمحكمه، ماشي وحدين يدخلوا ويديروا الشهره، فهمتي؟ يعني دابا هذاك الشيء كامل اللي كيوقع غير باش يديروا ال buzz. باش يديروا ال buzz اخويا بوشعيب، فهمتي؟ ما كاينش شي حاجة حقيقيه. انا تنقول لكم من هذا المنبر هذا، من شأنكم تيفي، تنقولها لكم، تنتحدى اي واحد ادخلوا الواتساب. زكريا، كما شفتوا المشكل ديال المصارعة ما بين عثمان مول المهمات، فهمتيني، ونور الدين الشينوي، كانوا كما تنقولوا كورطاطا، كانوا كورطاطا ونور الدين الشينوي مقارين على prank، فهمتيني؟ يعني كانوا فاهمين باش يديروا واحد ال prank. داروا prank كاع، حنا فاهمين على prank. من وصل في اطار ال prank، في اطار ال prank تحولت الى مشكل، فهمتيني؟ ولا واحد تيعيق على واحد، ولا واحد ولا تيعيق على واحد، فهمتيني؟ ولا واحد تيعيق على واحد، فهمتيني؟ حنا ما بغيناش هاد العياقه، فهمتيني؟ مرحبا باي يوتيوبر من طنجه حتى للقويره، مرحبا بالناس الجديده، مرحبا بهم هنا في قنيطره، مرحبا بالناس كازا، ناس لا، ناس الرباط، ناس طنجه، مرحبا بكم. وهذه راه تنقول لكم، راه كما تعرفونا قنيطريين الناس الكرام، تجي لعندنا بقلبك سالم ونيتك صافيه، نهزوك فوق راسنا، فهمتيني؟ ومرحبا بك. كما تنقول كاع جميع الخوت في اللايفات ديالي، مرحبا بكم. اللي بغينا نوصلوا يكونوا كلاشات، ولكن ما يكونوش كلاشات الوالدين، وما يكونوش كلاشات السبان والمعيور والشتم، الشتم خايب، فهمتيني؟ حيت تيكونوا والدينا تيتفرجوا فينا، تيكونوا خوتنا، ما كاينش والدينا، كاين الوالدة ديالك، كاين الاخت ديالك، كاين الاخ ديالك، بنت خالتك، la famille. ولدك ان شاء الله، ولدك يقدر يتفرج فيك انت. المهم تنتمنى واخوتي تحسن هاد اليوتيوب، ما يبقاش هاد الكلاشات، فهمتيني؟ ومن هاد المنبر تنرحب باي واحد، اي يوتيوبر من طنجه حتى للقويره، ويجي لعندنا القنيطره ونكبروا به، فهمتيني؟ نكبروا به كما كبرنا بنور الدين الشينوي، بعثمان مول المهمات، بالدري الشرقاوي ود كازا، هشام ود الزعريه ود الرباط. مرحبا باي واحد، فهمتيني؟ اي حاجة وحده، حنا بغينا نحاربوا هاد الشيء اللي تيدور دابا في فضائح، تدور في اليوتيوب. والمشاكل تتشوفوا فينا، ولدات اخرين تتشوفوا فينا خايب وشعيب، فهمتي؟ جيراننا تتشوفوا فينا، فهمتي؟ ولات عندنا الشوهه، فهمتي؟ المهم غنخلي الكلمة ديال خويا خالد تا هو يقول الكلمة ديالو. حديدان. وان شاء الله راه معروف كاين الجديد. حديدان. كاين الجديد. السلام عليكم ورحمة الله، خوتي المغاربة من طنجة للقويرة. دابا هادي أنا باغي نرد على ولد ناجية، هاد المحتوى اللي غادي فيه زعما واش كيعجبو شي واحد؟ مبين دوك البنانات ومبين دوك القنيطريين ما كاين فيهم حتى شي واحد راجل. شي اللي غيستافدوا هاد الشباب هذا؟ دير شي حاجة اللي هي زوينة، حاول. الانسان يخدم على شي محتوى اللي غيستافدوا منه الناس يعني في Vraiment, vraiment. هو كيبين لنا البنانات، كيبين لنا الكلاب، اجي ولاد قنيطره عندي، اجي فين ساكن انت انا نجي لعندك. داكشي زعما راه غير كيتفرجوا فيه واش هذاك الشيء؟ ولادنا. بلاتي يا الاخ خالد، حنا كنسمعوا باللي هذاك الشيء غير افلام، يعني كيكونوا تليفونات خارج الفيديوهات، كيكونوا تليفونات وكينسقوا مع بعضياتهم باش يكون ال buzz، يعني باش نوروا بها الراي تيكونوا العام. التليفونات وتيكونوا les appels، وعندي هذاك الشيء بالحجة وبالدليل. هادشي كاع ممكن، ها هو اللي دار. يعني كاين اللي كيشوف هذاك الشيء كيقول هاد السيد صافي راه غادي تنوض المدابزه، راه ما عادش غيوقع. هو تما هذوك راه غير متفاهمين مع بعضياتهم باش يديروا ال buzz، يعني باش ال buzz، بصح لي كاين واحد النقطة خويا. ولكن راه الوليدات اخرين اللي كيتفرجوا في هذاك الشيء كيتسحبوا داك الشيء واقعي وبصح. بصح. كتخلق الفتنة ما بين هما يطبقوا هذاك الشيء. مرحبا. نعرفوا انايا هاد القنيطره هادي اللي مرضاه بزاف، ما كاينش شي واحد هو القنيطره اللي هو راجل، ما كاينش. اجي عندي ندير لك ندير لك ندير لك. واش هو عاد بصح هادشي كيدير هو الناس ولا شنو؟ كيبين لنا البنانات، كيبين لنا الكلاب، ولادنا يتفرجوا في داك الشيء. يعني راه هادشي مازال هو ولده يتزوج وكبر غيشوف يتفرج في باه، وباه شنو كان غيقول؟ وغيسول على باه ويعرف الحقيقة ديال باه شنو كان كيتستعمل. كان كيتستعمل شي حاجة اللي هي خايبة ما طلبوا له العفو من هذا المنبر. ونطلب لك اخويا حمادة العفو من هذا المنبر هذا، وحاول ولاد قنيطره تبعد منهم. الا ضرك شي واحد حاول تجي لعنده، حاول شي تواصل بعضياتكم، اما تجي اخي واخا حمادة كيف ما شفنا انه كان في الكلاشات مع نور الدين الشينوي ومشى عنده حتى الجديده، هذاك الشيء كامل عندنا تما بين لنا بانه كاين. شوف شوف، انا نقول لك الواقع. جا حتى لعند عبد الصمد الشينوي، راه جا حتى لعند عبد الصمد. هذا الشيء باش نكونوا واضحين، هذا الشيء اللي بغينا نوروا به الراي انا العام. نقول لك الحقيقه، هذاك الشيء اصلا déjà مخطر له في الواتساب. وخاي بوشعيب، انا براسي الا جيتي نوريك الواتساب ديالي وغنقول لك مع من تنتصل ومع من تنهضر. كتكلاشاو، شي كيكلاشي شي في كلاشات، داكشي الصراحه. يعني باش تنوروا الراي العام، حيت هذاك الشيء كاين غير كلاشات. هذاك الشيء هو اللي يعني كتهضروا مع بعضياتكم قبل ما تخرجوا للسميتو. انا نصيحة غير هي الطريقة اللي دار ديال انه يبين البنانات هذيك ما خصهمش يديروا. قنيطره كاملة اي بلاد فيها طوب وحجر، راه هو هاد المسالة عارفها. اما غيبقى يبين لنا البنانات وغيبقى يبين لنا الكلاب وغيبقى يقول لك ما كاينش ولاد قنيطره، ولا كان شي واحد يقصده يجي لعنده ويجي عندنا حنا، مليون ارض مرحبا به وندوروا به فين ما بغيت بغى. نسال واحد النقطه اللي ما عجبناش، قال لك قنيطريين 20 واحد تيطيحوا روح. خويا هادشي ما شوف، حنا ما عندناش. وقال لك واحد كيطيح، واحد عندهم تما كيطيح 20. حنا ما عندناش الاجرام. واذا فهمتيني؟ اذا وقيلا ما عندكم وتنتمناو ولا سلطة واقيلا تما ما عندكمش ولا عندك شي لا، تحياتي مدافع. للسلطة داخل المغرب. تحياتي للسلطه، السلطة جا القويره. شوف شوف. ولكن باش ما نكونوا واضحين، شوف. كيشوفوش. شوف، يعني بالنسبة للسلطة تحياتي يعني للسلطة كاملين. تراقب، عارفه هذا الشيء. يعني باش نكونوا واضحين، السلطات دايرة الخدمة ديالها. دايرة خدمتها، باش نكونوا واضحين، حيت هذا الشيء هذا يعني باش نوروا به الراي العام ونوروا به حتى الناس ديال الامن، يعني حيت هذا الشيء هذا راه كلاشات كيديروا بعضياتهم، راه واحد تيعيط لواحد وعاد كيقول لي راني غنكلاشيك، وهذا الشيء راه داز قدامنا، حنا شفنا هذا الشيء. ولكن خويا بوشعيب ما خصوش يجبد دوك بحال دوك البنانات، جابدهم ودوري. لا، هذاك متفق معك، يعني هذيك واحد النقطة اللي خصنا يعني نوروا بها الرأي العام، أنه هذاك السيد ما خصوش يهز يعني هذوك البنانات ولا يهز الجنويه ويبينها للوليدات الصغار، ملي غيبداو يشوفوا يدخلوا اليوتيوب وغيلقاو هذاك شي حاجة الشيء خايبة كتولي بزاف. مخلوقه الفتنه، يعني كيتسحبوا هذاك الشيء بصح، هو هذاك الشيء كامل ما كاين منه حتى شي حاجه، مجرد افلام معني خاص اخويا كيتمثل. بوشعيب كيهدد الناس قنيطره بزاف بها، مرضاه قنيطره، كيهضر على قنيطره، ولكن قنيطره كيعيش ولكن فيها. احنا رجعنا لانه كيتواصل، يعني عنده شي واحد كيتواصل معاه في القنيطره وكيكلاشيو بعضياتهم، يعني شي كيكلاشي شي ولكن افلام يعني باش طلعني ونطلعك وباش يكون ال buzz وهذا. لا، هو نوجهوا كيعيط الرسالة. قنيطره complet، ما كيقولش عندي واحد، عندي جوج، عندي اي ثلاثه. واحد في قنيطره. اي واحد قنيطره. اما ملي تنقول حنا باش غنوعدو، اسمعني اخاي بوشعيب وتسمح لي، باش كمل يا غنوعد خويا، كمل. باش غنوعدو أنا ايوب القنيطري كما تتعرفني انا، باش تحركش غنوعدك الميكرو عافاك. باش نوعدك غنجي عندك حتى الجديدة وغنتصل بك، وما جيتيش عندي غنكتب لك بالفلتر قنيطره هي اللي مسيطرة، والله يدير الخير، فهمتيني؟ قول وفعل. انا مشيت نكلاشي، بغيتك نرجعك من الدوامة ديال اللي عايش فيها انت، بغيتك نديك لدوامه اخرى تمشي بها طريق sérieux، فهمتيني؟ حيت la cadence ديال العقل ديالك هارب، خصو يرجع شي شويه، خصك تثقف، فهمتيني؟ خصك دير تحاول تلوح شي محتوى يستافد منه بنادم، فهمتيني؟ ماشي الشباب راه طالعين، راه شافوك هز بنانه يهزوا بنانه، شافك تتعيق على بنادم راه يعيق على بنادم. كما ال live ديالك مدايرو بال sélection بهذا حتى الشباب غيقولوا غنديروا ال sélection وغنديروا ال live، فهمتيني؟ حنا راه يوتيوبر تنحاولوا نوجهوا الرسالة للشباب، فهمتيني؟ ما بغيناش الشباب حنايا هذاك الشيء اللي طحنا فيه حنا طاحوا فيه في الشباب. وتحياتي كاع للمغاربه، ونخلي كلمة لخويا خالد يكمل معاهم. خويا حمادة، كنطلبوا منك شي محتوى اللي ديرو زوين، وري الشباب شي حاجة اللي زوينه. اما دوك البنانات ولا دوك الكلاب ولا داك الشيء راه ما غيدوم لك حتى شي حاجة فيه، راه باقي ولدك غيتفرج فيه، عندك العائلة ديالك ولا شي عاجبينهم، راه ما تعجب حتى شي واحد. لا دخل القناة ديالك راه ما تعجب حتى شي واحد. سير شي محتوى زوين ونطلبوا لك العفو من هذا المنبر هذا. وجه القنيطره راه مسيطرة ونكنرحبوا بك. ومرحبا وألف مرحبا. مرحبا والف مليون الف مرحبا. ونخلي خويا زيك وزكريا اللي غيكمل لك. المهم الكلمة الاخيرة خويا ابو شعيب اللي نوصل الحماده وال public كامل داخل الوطن او خارج الوطن، فهمتيني؟ نقول لك شنو يعني، بنادم خاصو يدير شي محتوى زوين، فهمتيني؟ باش يتفرجوا فيه الدراري الصغار. كاين افلام، كاين اما في داكشي اللي تدير اخويا راه ما تعجبناش، ها باش نقول لك. وشكرا لك. ولكن راه ماشي غير هو، راه عدد ديال اليوتيوبرات اللي تيديروا هذه القضية ديال الكلاشات وندير بحال هذاك مول البيسبول. مول البيسبول، حنا ما نمشيوش بعيد. شي مول يعني خص يكون محتوى، يعني شوف بالنسبة للمحتوى يعني خص يكون شي محتوى. دابا كلشي دابا ولا تيتفرج في اليوتيوب، اكثرية الوليدات الصغار، يعني ما خصكمش تشجعوهم على داك الشيء، فهمتي؟ يعني نتوما كيوتيوب باش تسمع واحد الحقيقة اللي غنقولها لك دابا ما يقدرش يقولها لك حتى شي واحد في ال social media اخي. باش نوضح لك شوية زكريا، باش نوضح لك اخاي بوشعيب، عثمان مول الميمات راه ولد عم كورطاطا، هادي ما يقدر يقولها لك حتى شي يوتيوبر. وكاينين بزاف الحقائق. دابا عائلة مع بعضياتهم تيديروا كلاشات، شي كيكلاشي شي باش يطلعوا القنوات ديالهم، باش يطلعوا القنوات ديالهم، حيت كورطاطا عنده قناة طالعه في اليوتيوب، وعثمان مول الميمات طالعه في تيك توك، طالعه في انستغرام، فهمتيني؟ عنده 80,000. والله يدير الخير والله يسهل على اي واحد، فهمتيني؟ حنا تنقولوا الله يسهل على اي واحد، بنادم باغي يهرب من الدوامة ديال الفقر. وتنحيي كاع خوتي، وسمحوا لي كاع خوتي، لا نور الدين الشينوي ولا عثمان مول الميمات لا كورطاطا، فهمتيني؟ حنا راه الحب والسلام، peace and love، فهمتيني؟ شوف خويا بوشعيب، هادو كاملين اخويا، كاملين اللي قال لك لا كورطاطا لا الشينوي، فهمتيني؟ كاملين اخويا تيكونوا متفقين، فهمتيني؟ داكشي علاش شوف هاد النقطة هادي انا علاش شرت ليها وبغيت نور بها رأي العام، حتى هادشي شفتو قدامي. انا تيجي تيهز التليفون تيقول لي راه غنصور مع، راه كيقول لي راه غنصور دابا، راه غادي نبان، غنطلع في المباشر. هذا هادشي كنعرفوه حنايا، فهمتي؟ غير هو الانسان يعني باش غيوصل لهاد انه يجبد جنويه او يجبد هكا ويسب، يعني يبين انه هو كيخلق. يعني انت كتكلاشي واحد الشخص، خليك مع واحد الشخص بينك وبينه، يعني انتم فاهمين، لا داعي لا تخرجوا وتجمموا وتعمم يعني الناس ديال قنيطره ولا الناس ديال راه ديال النقطة اللي دابا زوينه، فهمتي؟ انا بغيت نقول لك شي انايا، عرفتي ديالاش؟ انه هو كيكلاشي هذا كيبعد من الوالدين وبعد من الوالدين ويبعد من الناس ديال من المدينة. هذا بعد من المدينة. عن كلاشي انا ايوب، عجبت ايوب عنكم. يعني انتم هذاك الشيء افلام بيناتكم لاعبينه، خلوكم في الافلام ديالكم، ما تمشيوش تدخلوا عند ناس اخرين، يعني باش ما تكونش واحد الفتنة. غادي يدخل اللي غيدخل يشوف هذاك، هذا عير قنيطريين، هذا عير جديديين، هذا عير فواسه، هذا عير، علاش كتخلقوا الفتنة؟ تحياتي للمدن كاملين من طنجه حتى للبويره. خاوه خاوه، من بيناتناش العداوه. وشوف، واللي بغى يجي يخدم معنا في الافلام القصيرة مرحبا والف مرحبا على راس العين. والقناة ديالي راه باينه، زكريا زيكو. شي حاجة top لا فوتوشوب. وتحياتي لكم وشكرا اخويا. واخا الاخ زكريا، كاين شي جديد في هاد الافلام ديالكم القصيره؟ قريب ان شاء الله الجديد ويتحط لكم. وما غاديش، بلاتي نقول لك، غيكون فيها شي، هاد الافلام القصيرة غتكون فيها شي دور اللي غتبينوا بانكم كيفاش كتم عملية ديال الكلاشات مع بعضياتكم، كيفاش ضروري. كتهز التليفون تعيط له تقول لي ايوب انا غادي نكلاشيك دابا، انا غنطلع في جريده، غنطلع في واحد القناة دابا في المباشر. السيناريو اخويا بوشعيب، على هذا السيناريو، السيناريو. هذا والله ما كذبك، دابا واحد الفيلم اللي حاطينه دابا ديال العيد الكبير على عيد الاضحى وعلى الناس اللي ما تكونش عندهم وكذا، فهمتيني؟ غتكون واحد القصة اللي حزينة شوية اخويا، فهمتيني؟ غتقدر تحط قبل العيد ان شاء الله، فهمتيني؟ اما ديك القضية ديال الكلاشات وكذا، كاين فيلم ان شاء الله ديال مور العيد غنحطوا هاد القضية هذه وغنوضحوا لكم كل شيء، فهمتي؟ لا فعلا الاخ زكريا، يعني شرت لهذه النقطة ديال العيد، يعني كنتمناو اليوتيوبرات فعلا، يعني اللي عندهم المشاهدات هما والناس، يعني حاولوا يخدموا يعني واحد الحملات يعني تحسيسيه ويديروا الهاشتاغ. يديروا علاش؟ هاشتاغ vrai. يعني كامل. الناس ما في حالاش، يعني حاولوا تشجعوا الناس، يعني يعرفوا الظروف الناس اللي كتمر منها، ماشي نبقاو حنا عرفتي الحولي دابا شحال داير، راه الناس كاين اللي ما عندهاش. يعني حاولوا ديروا واحد الهاشتاغ نتوما، ويعني غتعاونوا مع المنابر، يعني راه المنابر حتى اليوتيوبرات راه كيساهموا في الترقية وفي التوعية ديال الناس، فهمتي؟ ان شاء الله. يعني علاش؟ يعني غتمشيو للاسواق وتقربوا من الناس نتوما إن شاء الله، وتوروا إن شاء الله. تنوهوا بهم. ضروري، يعني ضروري. كاين اللي ما عندوش مسكين، وكاين اللي عنده كيجيب حولي ب 80,000 100,000 وكيربطوا قدام واحد ما عندوش. راه داكشي الوليدات اللي ديالو كيبقاو يتبكيو عليه تيبقاو تما يبكيو. بابا راه هذا راه داكشي خدا باش نقول دابا حولي الفيلم كبير اللي وحنا واخد بحال لينا هذا. هكا. راه خصنا يكون تحسيس يعني من الجميع، يعني حتى الجمعيات عيا تسمح لي اخي بوشعيب، تحسيس راه ماشي عامل يوتيوب، حتى من الجمعيات، فهمتي؟ خصهم حنا كما تنقولوا يوتيوب من انا وجبل، فهمتيني؟ وكاينين عدد ديال اليوتيوبر كما تنعرفهم قادرين يديروا حمله تحسيسيه، فهمتيني؟ وكاين حتى الجمعيات والفاعل، كاين الفاعل الجمعوي الى في المدار ديال قنيطره ولا خارج قنيطره، حتى هما خصهم يتعاونوا معايا، حيت تعاونوا معنا. علاش؟ حيت يد وحده ما تتصفى، واش فهمتيني؟ حيت كنا مجموعين حنا كاملين ومفاهمين على واحد الطريق راه غنوصلوا للنتيجه، ولكن كان شي واحد تيشرق وواحد تيغرب راه ما عمرنا نوصلوا شي نتيجه. واخا الاخ، انتم بالحكم ان ابناء احياء شعبية يعني والناس بسطاء، يعني كيف دير الاجواء يعني عند الناس تما؟ يعني من يعني احنا مقبلين على القروب، بقات اسبوع تقريبا العيد الاضحى، يعني كي دايرة الاوضاع ديال الناس وكي دايرة عتيق بي اخ بوشعيب، قلت لك بنادم تيبيع الاتات ديالو، فهمتيني؟ اتات ديالو باش يشري العيد، اقسم لك بالله. دابا الناس كانت كتفرح العيد، دابا ولات كتخلع من العيد. اقسم لك بالله ولا بنادم دابا تيبيع الاتات ديالو باش يشري، ما يشريش الخروف، يشري عن النعجه، فهمتيني؟ حيت هذاك الوليد حيت عن النعجه راه واصله 1500 درهم، 2000 درهم. هادشي ماشي تنقولوا انا، راه المرابر كاملة وكاع السوشيال ميديا كاملة في خبار هادشي، فهمتيني؟ اللي تنتمناو من صاحب الجلاله ومن السلطات المحليه، فهمتيني، نتمنى دير شي حمله تحسيسيه والدور بالنسبة كاع الاسواق، فهمتيني؟ الاسواق الكبرى والاسواق الصغرى، دير شي حمله وتشوف الاثمنه، فهمتيني؟ راه الضعيف، راه بنادم اللي ضعيف راه لا اله الا الله محمد رسول الله، فهمتيني؟ اما بالنسبة للحولي، الحولي ديال اسبانيا، الا جينا نهضروا بشحال داخل وشحال باغي، راه حشومه، فهمتي؟ داخل ب 700 درهم ولا ب دخل ب 700 درهم. درهم اخاي بوشعيب. حنا ما تنطالبوا يبيعوا لينا ب 1000 درهم، 1500 درهم. مزيانه. يبيعوا لينا ب 1500. شحال واصل دابا؟ دابا واصل 2500 درهم. عرفتي شحال زادوا؟ يلا. وحنا كنسمعوا باللي الدولة راه كندعمها، يعني محيدين سميتو وباش نوصلوا الفكره، الدوله راه ما تاخذش واحد 10 ولا 20 ولا درهم، تاخذ الالوفات، فهمتيني؟ الالوفات راه تكون طايحة consommation. دابا المشكل راه ما كاينش. consommation يعني لا في l'efficience لا في كل شيء. دابا المشكل اللي كاين هو مشكل الشناقه، يعني دابا واحد تياخذ وتيعاود يبيع الاخر، وواحد الاخر تيبيع الاخر، وكتم غادا هكا. نفهم. يعني كيتم الحولي غدو تيزيد في الثمن. نفهمك، ولكن السيد اللي عنده 100 راس مش يبيع للشناق 100 راس و300 راس، فهمتيني؟ حيت اللي تيبيعوا للشناقه خصهم حتى هما يديروا la cadence ديال العقل. كاينين الناس فقراء، راه كاين اللي ما عندوش، راه كاين اللي تيدير زاكوره تيدوز العام كامل حتى تيخلص، وصل العيد الكبير ومازال كاع ما خلص الحولي. وتيمشي يهز كريدي اخر، فهمتيني؟ كما تنقولوا تيقول لك، تنقول لي راه الحولي بالكريدي راه ريبه، تيقول لك الريبة هي اللي خليت ولادي بلا عيد، الجيران كاملين معيدين، ولادي ما معيدينش. كاين اللي شحال من واحد تيسني شيك ما عندوش، يسني شيك تيخلي عند انسان وتيمشي يشد الفلوس وتيمشي يشري بها الحولي. ونزيدك عند بزاف ديال الطرائف، فهمتي؟ les intérêts هذاك كتسمى ياك؟ تيخلي لي تيدير لي شيك ب 3000 درهم وتقول لي انا نقيد لك 4000 درهم، من عيفوت العيد والدور عندك الحركة تعطيني 4000 درهم. كاين اللي ما عندوش هاد العيد تيقول لك ماشي مشكل، فهمتيني؟ تنتمناو اخوتي الله يدير لنا شي تاويل الخير في هاد العيد. تنتمناو جميع السلطات وسيدنا الله يخليه لنا والله يشافيه لنا، يشوف وجهنا ويشوف وجه الفقراء، فهمتيني؟ من الفقراء بغيناهم ينقصوا لنا من الحولي هذا، فهمتيني؟ وشوفونا من الفقراء، راه بزاف، راه تشكي بزاف والله. داكشي علاش اخويا بوشعيب ولا جيت نهضر اخويا راه نبقى نبكي، وانا وراه مدمر بزاف على هادشي هذا. وتحياتي لخويا بوشعيب. ولا نقول لك والله. والكلمة الاخيرة اللي كنقول لكم، دخل لجان السلطة ضروري يتدخلوا في هذا الشيء هذا، ضروري خص الامن يتدخل في هذا الشيء هذا ويدخل للسواق ويشوف بعينيه. تقدر تكون شي محاولة زوينة وتدخل الجمعيات وتفرق على الدراوش، راه النص الكثير هنا ما عندوش. المهم خويا بوشعيب اجرنا لك بزاف. لا هذا واجب اخي، لا. تحياتي، فهمتيني؟ الاثمنه خايبة بزاف. وتحياتي للناس الجديدة، خويا حمادة تعالى مرحبا بك القنيطره، وتعالى تعيط تا القنيطره مول كاع. البيسبوله تا هو. ومول البيسبوله تا هو. وتا الشينوي تا هو. مرحبا، شوف مرحبا بكاع اليوتيوبر، مرحبا، شوف. حنا قنيطريين. الناس الكرام. الناس الكرام. ومرحبا بكم. وقنيطره راه هي اللي مسيطرة. كما تنقولوا الله يدير الخير، فهمتيني؟ المهم تنشكر متتبعي قناة. تحياتي اخويا. الله يحفظك. متتبعي قناة شانكم تي في، كيف كتشوفوا كانت مجموعة من الشباب اليوتيوبرات المعروفة واصحاب الافلام القصيرة واصحاب الكلاشات يعني والمحتوى يعني ديال السجون. يعني كيف كتشوفوا كانت صريح يعني، وكانت رسالة توضيحيه يعني لجميع اليوتيوبرات انهم يحاولوا يبقاو يحتفظوا على المحتوى اللي كيخدموا عليه وما يبقاوش يعني يحطوا شي حاجة اللي ماشي هي هذيك، باش يحاولوا يعني ديروا شي محتوى اللي يستافدوا منه الشباب، ما ديروش شي محتوى اللي غادي يخرب ويخلق الفتنة ما بين الشباب ديال مدينة مع مدينة ولا شي مع شي. نتوما كتخلقوا يعني تكلاشيو بعضياتكم، كتهضروا في الخاص وتكلاشيو بعضياتكم عبر الهواء. هذا الشيء راه كيخلق الفتنة يعني ما بين شباب اخرين ما عارفين والو، ما عارفينكمش بانكم نتوما راكم كتهضروا يعني في مورا، يعني في الكواليس، عاد كتدخلوا سميتو. من هنا كنقول لكم يعني هذه الرسالة بغاو يوجهوها الاخوان اليوم، راه خرجوا بوجه مكشوف. انا اي واحد نتواجه معاه نقول لك شنو كاين، عندي اوديوات، عندي كل شيء اخويا بوشعيب. يعني باش تعرفوا الاخوان هذا الشيء هذا راه هذا الشيء اللي خلى هاد الشباب اليوم باش يخرجوا ويفرشوا هذا الشيء كامل، باللي هذاك الشيء كامل اللي كيوقع راه كلهم مسرحيه. بلاتي باش نزيدو نعطيهم vocal واحد، فهمتيني؟ باش حنايا ما نبقاوش، اسمع، ما نبقاوش نطبلوا الشمس وغربال.